عم حمود راجل كبير عمره 85 سنة، يسكن في قفص، مروح من السوق نهار الاربعاء اللي فاتت، اتعرض له واحد قال له اعطيني 5000 وكبش فيه ويعمل لك خزر، لقى عنده منقالة سمح، حب يفكها له. السيد هذا حب يفك للراجل الكبير هذا اللي عمره 85 سنة، حب يفك له المنقال. يعمل لك عم حمودة كبش معاه. كي كبش معاه السيد هذا اللي حب يفك للراجل الكبير، يهبط عليه بالضرب، كسر له المسلان متاعه وضرب له النخاع الشوكي وقعد جمعة في السبيطار ومات. راجل عمره 85 سنة. ريت حتى كي يبدا الانسان سكران، سكران ميت ميت، واحد بالليريكا والاكستا سكران، ما ينجمش يعملها مع راجل كبير. والله العظيم يا جماعة البراكاجات اللي قاعدة تعمل في البراكاجات للعباد، والله لازمكم طول طون، ما عادش تنفع هذه 15 و20 سنة حبس، ما عادش تنفع، لازمكم طول طون. ان شاء الله اللي عمل العملة ذي يشدوه في اقرب وقت ممكن، وترحموا على عم حمودة، ان شاء الله ربي يرحمه ويغفر له، وربي يبارك فيكم وربي يحفظكم، وان شاء الله يعملوا لنا قانون باهي للبراكاجات.